السلام عليكم ومرحبا بكم في الدورة المجانية en anatomie. Donc on continue avec notre troisième cours. Ça sera sur les axes et terminologie anatomique. Donc ça c'est un cours qui est la base, vraiment la base de l'anatomie. C'est-à-dire هاد les termes المصطلحات اللي غادي تتعلموهم في هاد لو كور غادي تستعملوهم طوال مشوار الدراسي تاعكم والمشوار تاعكم في الخدمة etc. Parce que c'est la base de la médecine et le domaine de santé. Donc bien sûr باه نهضروا على الترمينولوجي المصطلحات ونهضروا على المحاور اللي هما لي زاكس تاع الجسم، هادو كاع اللي يكونوا في اون بوزيسيون باينه ومتفق عليها عالميا، الا وهي لا بوزيسيون دو ريفيرونس اناتوميك. دونك رانا ديجا شفناها، c'est-à-dire la position qui est debout, bien sûr c'est une personne vivante, les pieds réunis, paumes tournées vers l'avant, le regard horizontal. دونك دروك عندنا محور تاع الجسم، يعني اي اكس دو كور في اي عالم في اي دولة يعترف به بهذه الطريقة. l'axe du corps محور الجسم يفوت par le vertex en haut et le sillon fessier en bas et il descend. Donc واحد يكون داير déjà la position anatomique. À partir de la position anatomique نديرو l'axe du corps. Donc c'est la verticale ماشي l'horizontale. Donc c'est un trait qui est vertical qui part d'un point situé au sommet du crâne، يعني جاي في المركز كاع في القمة تاع الرأس، هذاك لو سومي هذيك القمة نقولها le vertex، et descend sur la ligne médiane، يعني يهود بطريقة ديريكت في الوسط، une ligne médiane جاية في الوسط en passant par C5 c'est-à-dire la vertèbre cervicale numéro 7. هادو لي vertèbres cervicales تاع العمود الفقري. العمود الفقري فيه السيرفيكال، فيه الثوراسيك، فيه اللومبير، فيه الساكري. هادو فقرات تاع الظهر، عندهم عدة اسماوات ومرقمين. دونك هادي اللي يفوت منها لاكس دو كور سي لا فيرتبر سيفاليك نيميرو 7، ويزيد يهوت مع لو سيون فيسيي. دونك هذا هو لاكس دو كور. دونك تحفظوا يفوت par le vertex, l'épinose de C7 et le sillon fessier. Et bien sûr, sur une position qui est de référence internationale, c'est la position anatomique اللي رانا عارفينها دروك. Alors là c'est très très important, il faut faire attention, se concentrer aussi تفهموا غير بالعقل عليكم et vous prenez note ما تقلقوش. Donc كاين 3 plans، 3 تاع المستويات في la position anatomique. كاين الاكسيال ولا ترانسفيرس، كل واحد وكيش يعيط له، كاين ساجيتال داكور، وكاين لو فرونتال ولا الكورونال داكور. واش هو الاكسيال؟ هو ان بلان بيربونديكولير à l'axe vertical du corps ou des membres. حنا هادو كاع لي زاكس غادي نشوفوهم هنا داكور. الساجيتال اللي راه بالاخضر، الترانسفيرسال اللي راه بالازرق، والكورونال ولا الفرونتال هو اللي راه بالاحمر. حنا غادي نشوفوا دروك التعريف تاعهم ونعاودو نرجعوا للصوره. دونك اكسيال ولا ترانسفيرسال جاي بيربونديكولير عمودي على لاكس فيرتيكال دو كور او دي مومبر. اكسيال ولا ترانسفيرس هاولا جاي بالازرق. دونك عندنا لاكس دو كور جاي هاود، جاي ان تري فيرتيكال، وهذا يجي يدير معاه زاويه قائمه داكور. دونك ترانسفيرسال الى بيربونديكولير يعني يدير زاويه قائمه مع لاكس دو كور. دونك هاولا لاكس دو كور، وهذاك الازرق غادي يدخل بطريقه زاويه قائمه، دونك سموه ترانسفيرس. كشغل غادي يقسم الجسم جهه علويه وجهه سفليه. هذا هو لو بلان ترانسفيرس. عاود عندنا لو بلان ساجيتال، هو تو بلان vertical divisant d'avant en arrière le corps en 2 parties, droite et gauche. Le plan sagittal passant par le centre du corps et le divisant en 2 parties égales. Donc ça
كاين الساجيتال وكاين ساجيتال ميديون. كي شغل لو ساجيتال ميديون، ساجيتال هو اللي راه بالاخضر، ستادير سي ان بلون غادي يقسم لنا الجسم الى جهه يمنى وجهه يسرى. كي شغل هذا راه خط موازي مع لاكس دو كور لي فوت بار لو فيرتكس سي 7 اي لو سيان فيسي. توجور نديرو مراجعه. دونك هذا الساجيتال واللاكس فيرتيكال جايين في طريقه متوازيه. دونك لو ساجيتال، كاين ساجيتال باغ اكزومبل كان نديرو في الوسط يفوت نيشان مع لو سونتر دو كور يعيطوا له ساجيتال ميديون. ولو كان نلزوه شويه غادي يولي ساجيتال وصاي ماشي ميديون. داكوغ. وعندنا لو فرونتال اللي هو الامامي، سي ان بلان باراليل à la face ventrale. يقسم لنا كي شغل جهه اماميه وتولي عندنا جهه اماميه وجهه خلفيه. فرونتال هو الازرق. غادي كي نديروه نقسموا الجسم، غادي الجسم يولي عنده جهه اماميه اللي فيها البطن وكاع، وجهه خلفيه اللي هي الجهه الدوخسال ولا بوستيريور. دونك نقدروا نقولوا جهه فونترال ولا نقولوا جهه انتيريور. دونك فونترال وانتيريور غير كيف ودوخسال وبوستيريور غير كيف. باه نقولوا فونترال نديروا ان بلان فرونتال، باسكو لو بلان فرونتال هو اللي يقسم لنا الجهه الى اماميه وخلفيه. عندنا الساجيتال يقسم لنا الى جهه يمنى وجهه يسرى، وعندنا لو ترانسفيرس يقسم لنا الى جهه علويه وجهه سفليه. دونك هادو هما الثلاثه، فهموهم غير بشويه وكتبوهم وحفظوهم. ها راهي ايماج واحده اخرى. دونك لو ساجيتال، بدو بالساجيتال. ها ولك الساجيتال واش يدير؟ تبعوا معاه نيشان مع الخط، راه يقسم لنا الجسم الى جهه يمنى وجهه يسرى، droite et gauche. لو بلان فرونتال واش يدير؟ جهه اماميه وجهه خلفيه، فونترال ودوخسال ولا انتيريور وبوستيريور. ولو بلان ترانسفيرسال اللي بيربونديكولار à l'axe du corps واش يقسم لنا الى جهه supérieure et inférieure. Normalement c'est clair. عاود لا ميم شوز، كاع اللي ما عاودوش فهموا دروك سيو وحدكم تعاودوا. لو بلان ترانسفيرس واش يدير؟ لو بلان ترانسفيرس اللي قال الاجابه الاولى تكون بيربونديكولار على لاكس دو كور. زيدوا لو بلان ترانسفيرس واش يقسم؟ سهله، سي الجهه السفلى والجهه العليا، ممبر سوبيريور و ممبر انفيريور. هذه هي اون كوب ترانسفيرس ولا لو بلان ترانسفيرسال. اي نجو الفرونتال واش يقسم لنا؟ الفرونتال يقسم لنا لو كور ان بارتي انتيريور ولا نقولوا لها فونترال، و اون بارتي اللي جايه من اللور اللي هي بوستيريور ولا دوخسال. زيدوا اخر بلان اللي هو ساجيتال واش يدير؟ عندنا ساجيتال ميديون وعندنا ساجيتال نورمال. نقدروا ما نقولوش ميديون لما كاش يفوت بار لو سونتر. الساجيتال بيان سور يقسم لنا الى جهه droite وجهه غوش. نعاودو باسكو سي تري امبورطون. هادي اللي مازال ما فهمش دروك نورمالمون يفهمها دون مانيير simple. Le plan sagittal divise le corps en deux moitiés, gauche et droite. Donc ها راهي image. Le plan sagittal راه في الصفر. واش قسم لنا؟ right and left. Donc droite et gauche. هذا هو le plan sagittal. هذه سي كوا médial et latéral. médial كي نقربو لو بلان ساجيتال نقولوا ميديال، وكي نبعدو من لو بلان ساجيتال نقولوا لاتيرال. دونك هذه باش تفهموها باغ اكزومبل اللي تعرفوا باللي في لافون برا كاين دو زوج تاع العظام، واحد غادي يكون كسلو يدينا في لا بوزيسيون اناتوميك. داكوغ. عندنا الغاديوس وعندنا الأولنا في لافون برا، هذه غادي نشوفوها من بعد. الغاديوس والأولنا. اي في الغاديوس والأولنا هادو لي دو بيان سور لي دو زو، واحد غادي يكون قريبه للجسم، قريبه لو بلان ساجيتال ونقولوا له ميديال، واللي يكون بعيد يكون اون اكسترن يكون اون لاتيرال. باغ اكزومبل
عقلوا على لا بوزيسيون اناتوميك. كي نكونوا دايرين لا بوزيسيون اناتوميك لو بوس يكون اون اكستيريور معناها il est en latéral par rapport le plan sagittal. ولو سانكيام دوا واش يكون غادي يكون قريبه للجسم دونك يكون قريبه للبلان ساجيتال ايا نقولوا له ميديال. الا ما فهمتوهاش عاودوا غير بشويه فيديو اي كتبوها اي سا سامبل. الميديال اللي يقرب لو بلان ساجيتال واللاتيرال حاجه اللي تبعد من لو بلان ساجيتال. هذا ما كان لو بلان فرونتال دروك واش قلنا ها ورا لو بلان فرونتال راه بالخضر يقسم الجسم الى جهه اماميه وجهه خلفيه. يعني جهه اماميه نقدروا نقولوا لها فونترال ولا انتيريور هي اللي راهي سيتوي اون افون جايه في المقدمه والجهه الخلفيه هي اللي سيتوي اون اريير جايه في الاخر. نقدروا نعيطوا لها بوستيريور كيما نقدروا نعيطوا لها دورسال. لو بلان ترانسفيرسال التالي هو اللي راه هنا بالاخضر في الوسط واش قسم منا الى جهه سوبيريور ولا نقولوا لها كرانيال. كرانيال جايه من لو كران. لو كران هو الراس صح. دونك سوا كرانيال سوا اون بارتي انفيريور نقولوا لها كودال. دونك كي تسمعوا كودال معناها حاجه تحتها كي تسمعوا كرانيال معناها حاجه الفوقه. وهذه نستنتجوها عن طريق لو بلان ترانسفيرسال باسكو هو اللي يقسم لنا حاجه فوق وحاجه تحت. دونك هادو هما اورينتاسيون لي تيرمينولوجي كاع اللي تعلمناهم اليوم. تعلمنا لو بلان عندنا فرونتال ساجيتال اي ترانسفيرسال. لو فرونتال يعطينا انتيريور او بوستيريور. لو ساجيتال يعطينا الميديال واللاتيرال. والترانسفيرسال ولا الاكسيال يعطينا السيفاليك يعطينا كودال. سيفاليك هي كرانيال وهي سوبيريور والكودال هي الانفيريور. داكوغ. دونك كي نقولوا هنا ميديال ولاتيرال معناها رانا في لو بلان ساجيتال. كي نجيو نهضروا بارتي كرانيال اي بارتي كودال معناها رانا بارابور او بلان اللي يقسم في الوسط شكون هي ديريكت اجابه اللي تكون اللي هو بيان سور ترانسفيرسال. زيدو بروكسيمال اي ديستال سي لا ميم شوز. تو سكي حاجه الفوق وحاجه تحتها سي كيما كرانيال وكودال. داكوغ. هنا تاني غير تعاودوا توالفوا لي تيرمينولوجي انتيريور بوستيريور. البالمير والدورسال في اليد لا بوم دو مان دو لا مان نقولوا لها بالمير والظهر تاع لا مان نقولوا لها دورسال. بصح في لو بي ما نقولوش بالمير. الجهه التحتانيه اللي نتمشوا عليها اسمها لا بلانت دي بي. دونك سي بلانتير سي لا فاس بلانتير. دونك في اليد يسموها لا فاس بالمير في لي بي يسموها لا فاس بلانتير. داكوغ. il faut faire la différence très important. دونك ها راهي نعاودوا غير كلمات غير هما باه توالفوهم. كرانيال الفوق كودال لتحت الميديال حاجه داخله تقدم الجسم لاتيرال تبعد من الجسم بروكسيمال توجور الفوق ديستال هي لتحت انتيريور سي القدام والبوستيريور سي اللور. سي بون. دونك هادو هما لي تيرم كي سون تري امبورطون. افون هي لانتيريور ولا الفونترال. en arrière هي البوستيريور ولا الدورسال. للفوق supérieur ولا cranial. للتحت inférieur ولا caudal. il faut répéter غادي يدخلكم في راسكم. c'est très simple et c'est la base. en bas c'est inférieur ولا caudal. اللي يقربوا من لو بلان ميديان سي ميديال ولا انترن يعني يا الداخل يا ميديال. كي نبعدو نقولوا لاتيرال ولا نقولوا اكسترن. بروكسيمال حاجه راهي قريبه وديستال راهي شويه بعيده. دونك هذه هي encore une fois اللي مازال ما فهمش ها راه لي ديماج ها راهم لي فلاش. سي سامبل نورمالمون. دونك نهضروا على لي بلان اي موفمون. دونك حنا صح رانا في الساجيتال. واش غادي نديرو باغ اكزومبل كي غادي نديرو اكستنسيون اي فليكسيون. اكستنسيون غادي نطلعوا ليبول وفليكسيون نهودو. اكستنسيون اي فليكسيون. فليكسيون اي اكستنسيون تندار في ان بلان ساجيتال. عاود في الفرونتال
رانا في الفرونتال واش نقدروا نديرو comme un mouvement c'est l'abduction et l'adduction. abduction حاجه نبعدوها على الجسم و adduction حاجه نقربوها على الجسم. بتعقلوا عليها abduction ابعد يعني غادي نبعدو، و adduction هي ad يعني ادخل، هكا ما تنسوهاش. اوكي دونك هذه تندار في ان بلان فرونتال. واش كاين ثاني في لو بلان ترانسفيرسال؟ سي لا روتاسيون دو لا مان باغ اكزومبل، واحد يدور يده سواء اون انترن سواء اون اكسترن، هذه راهي في un plan qui est transversal. Donc c'était ça pour ce troisième cours. Vous passez maintenant au QCM et surtout essayez d'apprendre les nouveaux termes parce que ce sont très très importants.